السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما وعدتكم من قبل انني ننزل لكم دي فيديو باش نقدروا نكملوا الدروس ديالنا. وكنبغي نشير بلي هاد العطله اللي حنا فيها راه ماشي عطله استثنائيه، انما هي واحد العطله من اجل الحمايه ديال الصحه ديالنا. لهذا كنطلب من الجميع ياخذوا ورقه وستيلو ويسجلوا معايا لي رومارك ويسجلوا معايا الدروس اللي انا غنبدا نبثها باش ما تكونش واحد الانقطاع للدراسه ديالنا. ليتما الامر او الوضع يرجع كيف ما كان. فرجاء ثم رجاء كنتمنى منكم انكم تاخذوا واحد ستيلو ورقه وتسجلوا المعطيات اللي نتوما باغيين، واللي ما فهمش شي حاجه انا مستعده نعاودها لكم 20,000 مره. المهم توصل الفكره ويوصل الدرس وتفهموه وتخدموا لي زيكسيرسيس بدون اي صعوبه. كيف ما كتشوفوا معايا بقينا في الدرس ديال الباراليلوغرام. اشنو هو هذا الباراليلوغرام؟ الباراليلوغرام شفناه تقريبا من الرابع حتى المستوى السابع اللي حنا فيه دابا. الباراليلوغرام هو واحد الرباعي. كي داير هذا الرباعي؟ هذا الرباعي عنده واحد لي بروبريتي اللي كيميزو على لي زوطخ الرباعيات الاخرين. لهذا شنو كيميز ليا هاد الباراليلوغرام؟ كيميز ليا بلي كل الاضلاع اللي هما متقابلين كيف دايرين اون باراليل، اي كل ضلع اون باراليل مع الضلع اللي مقابل معه. لاحظوا معايا الشكل تما، عندي باراليلوغرام ا بي سي تي. دونك شنو غادي يكون عندي؟ سي نورمال انني نقول ا بي اون باراليل بي سي، اي ا تي اون باراليل بي سي. في حاله ما توفروا عندي هاد جوج ديال الشروط كنقول بلي داك الرباعي ا بي سي تي اثنان باراليلوغرام. ا بي سي تي اثنان باراليلوغرام. اوكي، هاد الباراليلوغرام عاوتاني عنده دي بروبريتي واحد اخرين، عنده دي بروبريتي اللي كيميزوه. واول بروبريتي اللي غادي نشوفو اشنو هي؟ باللي هاد الباراليلوغرام عنده واحد السونتر. في هاد الحاله انا سميت لكم لو سونتر في الشكل الثاني هو او. شنو هو لو سونتر ديال الباراليلوغرام؟ لو سونتر ديال الباراليلوغرام هو النقطه اللي كيلتقاو فيها لي دياغونال ديال داك الباراليلوغرام. اشنو هما لي دياغونال؟ هما الاقطار ديال داك الباراليلوغرام. هما الاقطار ديال داك الباراليلوغرام. في هاد اللوكا اللي هي قدامنا عندنا او مالها هي لو سونتر ديال الباراليلوغرام. شكون هما لي دياغونال اللي عندي هنايا؟ ا سي اي تي بي او بي تي. سي بيان. دونك هذه كانت لا بروميير بروبريتي ديال لي باراليلوغرام واللي كتسمى بروبريتي فوندامونتال. ندوزو دابا لا دوزيام بروبريتي. اشنو فيها وشنو كتقول لي؟ كتقول لي بلي الا كان عندي واحد الباراليلوغرام ا بي سي تي او شنو ما بغى يكون الاسم ديالو، المهم في هذه الحاله عندي سميتو ا بي سي تي. la distance AB égale DC et la distance AD égale BC. يعني هادوك الأضلاع اللي هما متقابلين ومتوازين فهما أيضا متقيسين. يعني كل جوج الأضلاع اللي هما متقابلين كي دايرين اون باراليل او ميم طون مالهم متقيسين. هذه كتسمى البروبريتي دي كود. ندوزو دابا لا تروازيام بروبريتي. اشنو كتقول لي لا تروازيام بروبريتي؟ بلي دوك الدياغونال كيلتقاو في واحد لو بوين. هذيك لو بوين اللي كنا سميناها من قبل لو سونتر ديال الباراليلوغرام هي عاوتاني مالها لو ميليو ديال دوك لي دياغونال. يعني اي كتمثل قبل من هاد الشيء. اشنو هي اي في هاد الحاله؟ اي لو سونتر ديال الباراليلوغرام. سي بيان. اي مالها اي لو ميليو ديال ا سي اي لو ميليو ديال بي تي. اشنا هو ا سي وشنا هي بي تي؟ هما لي دياغونال ديال هاد الباراليلوغرام. يعني شنو خلاصه اللي ممكن نستنتج؟ ان لي دياغونال ديال شاك باراليلوغرام كيلتقاو لي في لو ميم ميليو، عندهم لو ميم ميليو. هاد البروبريتي كتسمى بروبريتي دي دياغونال. ندوز دابا لا تروازيام بروبريتي. اشنو كتقول لي لا تروازيام بروبريتي؟ ان كل زوايا متقابله عاوتاني مالها متقايسه. كل زوايا متقابله مالها متقايسه. في هاد الحاله في الزاويه دي تقايس الزاويه بي، والزاويه ا تقايس الزاويه سي. سي بون. شحال شفنا من بروبريتي؟ 4 بروبريتي. لا بروميير بروبريتي فوندامونتال، بروبريتي دي كود دياغونال ديال الزوايا. نشوفوا دابا واحد ليكسيرسيس باش نميز واش انني فهمت الكور بيان ولا لا. غادي نحاول انني نخدم هاد ليكسيرسيس. كنطلب منكم توقفوا الفيديو وتخدموا ليكسيرسيس، ديروا واحد المحاوله من عندكم. في حاله ما عرفتوش عاد نرجع نشوف التصحيح. وفي حاله ما تفهمش غادي نعاودو نديرو لكم على
ورقة وديك الساعة نتمنى أنه يتفهم. أشنو كيقول لي هاد ليكزارسيس؟ تراسي ان باراليلوغرام اللي سميناه بي سي اكس دبليو دو سونتر ا، عندو واحد لو سونتر ا تيل كو دبليو سي إيكالا 7 سنتيمتر اي بي اكس إيكالا 5 سنتيمتر، وعندنا ديك الزاوية ا إيكالا القياس ديالها 77 درجة. سي بون. اول حاجه ملي كيتحط قدامي واحد ليكزارسيس بحال هكا وفيه واحد المعطيات، شحال عندي تما من معطى؟ 1 2 3، قياس ديال دبل سي، قياس ديال بي اكس، وقياس ديال الزاويه. يعني انا عندي 3 ديال المعطيات. اشنو ندير؟ كناخذ ورقه وكنحاول نرسم داك الشكل غير عشوائي، يعني نتخيلوا كيفاش غيكون. في هذه الحاله ها هو تخيلناه كيفاش كيكون، رسمناه غيكون سميتو بي دبليو اكس سي، باردون بي سي اكس دبليو. عطينا كل سيغمو شحال فيها، طلبوا لي دبليو سي إيكالا 7 سنتيمتر، وطلبوا لي بي اكس فيها 5 سنتيمتر، وطلبوا لي الزاويه ا فيها 77 درجه. اول حاجه غنبدا نرسمها هي غنرسم ديك غادي نرسم ديك السيغمون دبليو سي كيف ما شفتوا معايا، وغنحدد ليها لو ميليو صافي، وغنحدد ليها لو ميليو، حيت هنا شنو هو لو سونتر ديال هذا الباراليلوغرام؟ هو ا. وشنو قلنا؟ لا، لو سونتر هو اللي كيكون لو ميليو ديال لي دياغونال. في هذه الحاله دبل سي شنو هي دياغونال، واحد دياغونال من لي دياغونال ديال الباراليلوغرام. دونك انا غنرسم ديك السيغمون دبل سي ورسم ليها لو ميليو ا، درنا فيها 7 سنتيمتر ورسمت لو ميليو ديالها. تاني حاجه غادي ندير، غناخذ المنقله وغنحسب الزاويه 77 درجه، وغادي نرسم واحد الخط. ثم نجي القياس ديال بي اكس شحال قلنا؟ هو 5 سنتيمتر. دونك لو ميليو ديالو غيكون هو 2.5. غادي نعبر 2.5 ونحطها في ا، ونزيد نعبر عاوتاني 2.5 ونحطها لتحت. دونك شنو ولات عندي؟ هنا رسمت دابا لي دياغونال بجوج، بقى فقط خصني نصل ما بيناتهم باش نحصل على الباراليلوغرام. وها ليكسيرسيس تم. دونك انا كنطلب منكم تخدموا هاد ليكسيرسيس، وفي حاله ما تفهمش نعاودوه ان شاء الله.